غسالة فريش كويسة. انا كنت جايه اجيب جايه اجيب الغساله البيبي اللي هي اللي بتبقى ده ب 50 جنيه. 50 جنيه تلاقى رمل رمل يعني حلو. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. أنا يا مازن. بصوا الشيخ عبده بيقول له بيبيع بصل ب 10 جنيه حلو اهو. ب 10. طيب الله يخليكي يا حبيبتي. ب 10 جنيه. قلت له ايه؟ خلاص هو هيجيب لك البرطمان. استنى اجيب لك البرطمان. الغسالة ديت اللفة بتاعتها شديدة وحلوة وفي نفس الوقت هحافظ طول الصيف. بقى الصيف انتوا عارفين ان الصيف بيحب بتاع العربيه. الثوم بقى ب 25 جنيه الكيلو. اخر مره جايبه ثوم من سوق الاربع من عند هانم الكيلو كان ب 6 جنيه. دلوقتي الثلاجه بايظه. فاصل نزل مثلا نجيب كفري ولا اسمه ايه؟ السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ صلوا على النبي يا جماعه. بصوا بقى عايزه اقول لكم ان انا عايزه اقول لكم صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. لازم بيقعد يقول لي هو انت ما عدتيش بتصلي على النبي ليه يا وليه انت؟ قلت له يا راجل لا والله بصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. حطوا بقى لايك للفيديو وتعالوا معايا اخدكم ونروح السوق. عايزه اقول لكم ان انا اصلا جيت من القاهره. من القاهره فين؟ من القاهره. ما كنتش في القاهره، كنا في راس البر. اتاريني قعدت يجي اسبوع كامل في راس البر والثلاجه عندي. يا خراشي يا خراشي عليا وعلى الناس اللي بتستهبل. كنت هموتك يا لهوي يا مستهوي. لا ايه دي؟ عيله يا مازن عيله. داخله بتعدي ومش شايفه. طب ما انت بقى اهدى حتى اعضائك. المهم عايزه اقول لكم ان انا جيت من القاهره من راس البر. لقيت الثلاجه مفتوحه وكنت جايبه بسله وجايبه فاصوليا وجايبه كوسه. تقريبا الكوسه يعني شكلها ما باظتش. المهم فالحاجات اللي كانت في الثلاجه والطماطم باظت وحاجات كتير البطيخ باظ. المهم هاخدكم بقى ونروح هو اصلا المفروض النهارده بالليل النهارده الثلاث بكره الاربع. فسوق الاربع بيبقى شغال من بالليل. فانا هشوف واروح اجيب من السوق وبالليل نكمل برضه نروح سوق اللي هو صابح سوق الاربع. انا عارفه انتوا مش فاهمين اعمل ايه بقى. لا انا هنزل واركب توك توك احسن. انا هنزل واركب توك توك. ازيك يا حبيبتي؟ شكرا. لا انا هنزل نزل لي يا مازن بدل ما اموت اخد عيني وانزل. بص هو عامل لي كده. قولي يا صبح. كل ده عشان صايم. الستة البيض. لا اله الا الله. باصص لي في البق الميه. طب انا معلش انا حاسه ان عندي هيجي لي جفاف من ما بشربش ميه. اديله محلول. جاله جفاف اديله محلول. لا اله الا الله. اشرب بقى بق ميه كده. وصلنا عند السوق. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. هاخدكم بقى وننزل معلش انا مش صايمه عشان مش قادره اصوم بصراحه. هنزل بقى نجيب اشوف نجيب وبعد كده اخدكم ونروح نجيب اللهم صل على النبي. نشوف هنعمل غدا هنعمل غدا النهارده. طبعا هنعمل بغدا بدري. ماشي خليكم معانا ما تنسوش بس اللايك. بقى السوق انا وجانا وريان. مازن وقف بالعربيه ورا. هنشوف هنجيب وهنعمل هاتي كيس كده. والبسله بكام؟ ب 16. البسله ب 16. تجيب بقى من هنا وخلاص. انا كنت جايباها وضربت في الثلاجه. رحت المصيف اسبوع اتاري الثلاجه مفتوحه. اقسم بالله. شفتي بقى الثلاجه بايظه. فاصل نزل مثلا نجيب كفري ولا اسمه ايه؟ لا بتاعتك حلوه. انت برضه ربنا يسترها. انا اول مره تحصل ان انا انساها كده. لما نتكلم لسه قدامي. خدي حطي لي كام. امسكي كده. امسكي كده. هتبتدي كده اما اخد بسله كمان. تعالوا ما ناخد بسله. بصي يا جنة الكيلو ب 16. المفروض تبقى ب 15. ب 15 الكام من عندي. بصوا احنا جايبينها من عند ايمان. ازيك يا حبيبتي؟ الحمد لله. استني يا مبسمه كده بعيده عن الكاميرا. هي عايزه من عندي هناك. نزلوا امتى عشان العيال تدور على بصي من هنا بكره بعده احنا وحاطين انتوا عارفين البسله ب 15 والفاصوليا ب 15 والفاصوليا ب 15 والبتنجان كانوا ربع ولتر كانوا
حلو والله البتنجان عشان تعملوا من لزات. عنده الزيت بتاع كفر الشرق. من عند ام زيد اللي بتاع كفر الشرق اللي جنب شهاب. اللي جنب ما هي من عند منير. عشان هي مش هتعرف، مش هيعرفوها الا بيه. تصدقي الفاصوليا بتاعتك دي حلوه. والبطيخ يا جوز. ربنا يهديك. ببعت لك انا من الزيت، ببعت لك تعليقات. يا حاج. بصوا الشيخ عبده بيقول لكم بيبيع البصل ب 10 جنيه حلو اهو. طيب الله يخليكي يا حبيبتي ب 10 جنيه. وهنا عند عم زين الطماطم ابو زين كام؟ 5 جنيه الطماطم. ب 5 جنيه الطماطم اهي كام؟ انت كانت بتبيعها ب 6 جنيه. يلا ربنا يديك الصحه. بتاع العربيه التوم بقى ب 25 جنيه الكيلو. اخر مره جايبه التوم من سوق الاربع من عند هانم، الكيلو كان ب 6 جنيه. جيت اجيبه حالا لقيته ب 25 جنيه الكيلو. جبت 2 كيلو توم ب 50 جنيه. الطماطم بقى جايباها الكيلو ب 6 جنيه والكيلو ب 5. تعالوا اوريكم الحاجه اللي في العربيه كده. استنى بصوا يا اختي، بصوا بقى، بصوا انا جبت ايه. استنى جبت هنا الملوخيه الخضراء جميله وورقتها حلوه. هي غاليه شويه بس حلوه. وجبت اللهم صل على النبي عشان اروح البيت اعمل الاكل على طول. ايه ماسك يخرب الجوف اتهرد. اقسم بالله جايبه الكيلو جوافه ال 2 كيلو ب 35 جنيه. مفيش عيب احط الجوافه فيها. وجبت البسله والفاصوليا ب 15. وجبت البتنجان رومي كانوا ونص ب 10 جنيه. تعالوا بقى مرات نجيب بطيختين. بس انا عايزه بطيخ عشان صايم، ونجيب لحمه بعد كده نروح نشوف هنعمل ايه. يلا يلا يا مازن بتاع موازنه صغير. انا اصلا ما بحبش الا الغساله دي اقسم بالله. الغساله فريش كويسه. انا كنت جايه اجيب الغساله البيبي اللي هي اللي بتبقى في راس البار. بصراحه من يوم ما استعملتها جميله. بصوا دي لا بس اي حد كده عشان دي جميله والله حلوه ولها عصاره. انا كنت هجيب البيبي اللي هي كانت في راس البر، مثلا قال لي لا احنا عايزين عشان عصاره. دي بتوصل دي حلوه يا ناس. تعالى شوفها يلا. هو جاي تعالى كده بص عليها. حلوه اهي حلوه اهي. بصوا دي 8 كيلو. انا رجعت لو خدنا دي بقى جميله شفتها في راس البر بس كنت البيبي يعني كنت شايفاها البيبي جميله. انا اصلا جايه اجيب اليوم ما كنتش والله عايزه لا دي جميله ولفيتها سريعه عن ال جي. حد بيعمل لي ايه بقى ان انا جبت الغساله اللي انا كنت رايحه في نيتي ان انا اجيب الغساله الصغيره اللي هي اسمها ايه اللي هي الصغيره بتاعت البيبي دي. فمازن قال لي لا مش هينفع ما يبقاش عندنا عصاره عشان ما تعبيش برضه تعصري. فهي دي اصلا سعرها 3300. يا بلاش والله. سعرها مش غالي على فكره يعني. اللي جي والثانيه اللي انا كنت جايباها اغلى جدا. ب 1000 وايه؟ اللي من غير عصاره ب 1000. ال 10 كيلو البيبي بكام؟ ب 1950 اللي هي البيبي اللي هي اللي زي بتاعت راس البر دي. فعايزه اقول لكم على حاجه. عارفه ان في ناس كتير تقول لي يا مجرد ما انت لسه جايبه الغساله اللي هي اللي جي جديده. اللي اي شقه من عايزه اقول لكم ان احنا حتى الشقه اللي هنا الشقه اللي في مصر بتاعت مصر. بس انا كده محتاجه شقه يعني الغساله دي هنا في شقه متغامر. ليه بقى؟ لان شقه راس البر كده ايه مش هيبقى فيها البهدله بتاعت هنا. وعايزه اقول لكم اللهم صل على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. الغساله ديت اللفه بتاعتها شديده وحلوه وفي نفس الوقت هحافظ طول الصيف. بقى الصيف انتوا عارفين ان الصيف بيحب اللطلطه. زي ايه اللطلطه؟ اللي هو بنقعد نغرق في الدنيا ميه يعني فاهمين. فانا بيني وبينكم هحافظ على الغساله الاوتوماتيك اللي انا جايباها ال جي
ان انا استغل الغساله الصغيره ديت الجديده ديت، هستغلها في الصيف. طول الصيف هشتغل عليها، واللي هي ال جي هسيبها للشتاء بس. ليه؟ لان الشتاء بيبقى عايز احط الحاجه اشيلها انشرها، لكن في الصيف غرقي الدنيا براحتك، لطلطي براحتك، شوفوا فعادي يعني. فانا بس حبيت ان انا اقول لكم الكلمتين دول قبل ما نروح وكده، وربنا يقدم اللي فيه الخير. روحت طبعا قلت لجانا، كنت انا على بال ما اطلع السلم اتلكعت. ايه؟ كفايه ريان، قلت البتاع ده يا ريان. المهم ايه، قلت لجانا استقلنا لحمه، تعالي كده يا جو انا بعمل لحمه. احنا هنا سلقنا لحمه اهو، ماشي؟ ارجعي يا جوي. جانا لازما لما تيجي حاسبه البتاع دي، عايزه اقول لكم ان انا قلت لريان، ماما قالت لريان بسم الله وريان الرحمن الرحيم. هنا بقى جايبه كيلو لبن. جايبه كيلو لبن ليه بقى؟ هقول لكم ليه. هقول لكم جايبه كيلو لبن ليه، استنى. جايبه لبن علشان بحط بطيخه في الثلاجه يا ام جاني. تعالى هات كده مثلا البطيخه كبيره قوي. عايزه اقول لكم البطيخه دي جايبه لها ب 50 جنيه. استنى عايزه اقول لكم ايه. جايبه بن، جايبه بندق فين بن؟ فوق. عايزه اقول لكم جايبه 3 انواع بن. لا هتفتحي كمان صغيره. شوف مكان في الثلاجه الاول. عايزه اقول لكم ان انا جايبه 3 انواع من البن. ده بن مازن، مازن حاطط على البن بتاعه جوز الطيب، اسمه ايه مازن؟ ايوه مروق عليه. بن محوج. بن محوج. هتقولوا لي بكام؟ هقول لكم احنا حسبنا الثلاث بنيات ب 110. ب 110. المهم ايه، ده بن بندق. ده بن بندق على فكره. بيقول لي ده فيه مكسرات، والله في بندق فيه مكسر. وده بن ساده، انا بحب البن الساده عشان عايز يشرب ده ساده. ده عايزاها؟ ايه ده؟ سيب عشان لو خدتها معايا في اي حاجه. فابيض دي كنت شاريه بها نص كرتونه بيض من راس البر. بتحافظ على البيض ما تخليش يتكسر. سيبها بره. عايزه اقول لكم بقى ايه، اللهم صل على النبي. المهم جايبه اللبن عشان يبقى بعد الاكل نشرب بن. عايزه اقول لكم بقى، بصوا الدنيا هنا بايظه. بصوا انا عايزه اقول لكم على حاجه. هنا علب الكحك مش مباعد، بالله عليك خد. حط لهم النبي دول. احنا بنساعد بعضينا. عايزه اقول لكم يا جماعه، انا اعمل لكم شوكولاته ازاي. هات العلب الكحك والبسكوت دي مثلا يدخلها الاوضه. وعايزه اقول لكم دي الغساله دي الغساله الجديده. طبعا شويه كده مش عارفه اختي الغساله من صباحه ربنا كل ما اعملها. المهم عايزه اقول لكم ده كمان ايه دوت البلسم والشامبو بتاع البروتين اللي احنا عاملينه انا وجانا في شعرنا اهو. ده الطريق. الطرق انا عارفه بقى اسمه ايه. المهم خدي يا ريم كده بكره في الاوضه يا ريم، خلينا نروق الدنيا. عايزه اقول لكم ان انا هعمل مع خدي يلا ادي لابوك دي. هعمل مع اللهم صل على النبي. هعمل مع اللحمه برضو. انا والله العظيم اللي قطعت لي الفاصوليا دي. هعمل فاصوليا. الفاصوليا دي جايبها ب 15 جنيه. هعمل فاصوليا. السكينه حلوه. جايبه البطيخه دي ب 50 جنيه. مش عارفه لسه غالي ليه. بسم الله الرحمن الرحيم. استعوذ انا ولا حمرا الثانيه؟ شوفوا بسم الله الرحمن الرحيم. انا حمرا. ده ب 50 جنيه. ب 50 جنيه تلاقى رمل. رمل يعني حلو. الصلاه على النبي، الصلاه على النبي. انا يا مازن الحق البطيخه طلعت قرعه. طب 50 جنيه انت اللي قلت لي هاتي من الغالي. ده جميل. ماله الرخيص اللي انا بجيبه. طب تعالى كده دوق حته. دوق انت كده وقولي لي. طب والله انت جاي ضايق. هاتي حته صغيره. لف. استنى يا ريان هديك. خدي وادي لو غير. بقى هدوم وسخه هنطلعها. ايه؟ لا كل ده هيتغسل نفس الحاله. بصوا بقى دي المازن عشان مازن صايم. لازم ما ادوق منها. وسخه كبيره قوي. الله يا مازن الله. ده برضه الغالي. لازم من فوق لازم تقطعي ايدينا. لا خد الحته الصغيره دي. خد انا الصغيره دي وانت خد الكبيره. خدي انت بقى دي. طب والله ادري جنى دي بالله عليك. لا مش عايزه والله. لا والله لا جميله. يا بابا. خلاص البتاع الكاميرا باظ. الجنى اتخبطت يعني في دماغها. عايزه اقول لكم ان انا بقى ايه اللبن يغلي وارجع معاكم. بس ما تنسوش والله اعمل بصوا الدنيا رايقه اهي. الدنيا رايقه وحلوه. نعمل بقى مع بعض ايه شويه الرز والفاصوليا. يلا بينا عشان نعمل الفاصوليا. سريع سريع. اللحمه اتسلقت والميه اتقطعت اهو. نختي البصل الجديد طلع يا ولاد بس مش عارفه بكام. التوم اللي كنت جايباه ب 6 جنيه غلي. مش عارفه ايه موضوع التوم. بقى بالكيلو ب 25 جنيه. ليه؟ معرفش التوم غلي.
المهم جبت 2 كيلو توم النهارده وخلاص. يقعدوا من السنه للسنه. ريحه ايه؟ فتة. بقول لكم ايه والله لو قطعت تومه. الفاصوليا بتحط لها توم يا ولاد غير البسله. جميله. بحب الفاصوليا قوي. احمرهم بقى ايه البصل مع التومه كده وبعد كده ايه ارجع بقى بسرعه حله الرز. الصلاه على النبي. صلوا على النبي يا ولاد. صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. عايزه اعمل ايه؟ احط بقى شويه ملح. حط يا رنا حاجه على البوتاجاز عشان اعمل الرز يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسكت يا ولد. انا بحبها سخنه. اقوم انا حاطه ايه؟ الفلفل الاسمر واحط الفاصوليا. كده اهو. الفاصوليا دي مغسوله يا ولاد. الفاصوليا دي انا غسلاها ماشي. بنعشق الفاصوليا. انا مش بحبها مش عارفه ليه. طب امسكي حطي يا جنة. انا مش بحبها عشان ايه؟ خلي يعني شويه ميه في الفرن هنا اهو. في قصدي في الخلاط ده بسرعه. احط شويه فلفل اسمر. ماشي. عايزه اعمل ايه؟ احط حته سمنه وشويه زيت كده اهو. شويه زيت عشان الرز يبقى مفلفل. انا ما باكلش رز بس هما بياكلوه. احط بقى حته خد حاسب بالراحه. خد بقى زي المره. اقوم انا عامله ايه؟ وانا حته سمنه بقى. حته سمنه. الصلاه على النبي. لسه بقى هحط ال كده اهو. عشان الرز يبقى مفلفل وحلو. اقوم انا عامله ايه؟ شايله اللحمه حطاها. استنى. شوفي يا واد مين يا ولد. بصوا اقوم انا شايله ايه؟ اللحمه بالصلاه على النبي جميله. اللحمه دي جايباها ب 230 جنيه. بصوا عشان بصوا عشان اقول لكم اوريكم اللحمه عامله ازاي. وحياه امي وحياه امي حطها لي اهو. وحياه امك انت. عايزه اقول لكم اللحمه دي عد من ورا احمد. عد من وراه. قال لك عد من ورايا. تعد من ورا. عايزه اوريكم اللحمه بقى. بصوا بالصلاه اللحمه دي ب 230 جنيه. مش مستورده. اللحمه دي لحمه كبيره. بس احلى حاجه فيها الحله الضغط ده. بسم الله مش عارفه. ريان ده بتاع اكلات. هي الشعريه فين يا ودي يا ريان؟ تحت البصلات. يا ولد الشعريه يا ولد. يا فاهم. ده اللحمه هتتهري ما انا عارف الشعريه. هي اصلا مستويه خالص. ما انا ما اعرفش الشعريه فين. تحت يا ولد في الدور تعالي يا جنى فين الشعريه سعود ريان بحول. هنا. ما فيش شعريه. الشوربه بتاعتها يا ولاد جميله. انا مش كده عارف. ما عندكش ضمير. ضمير اول اهو. لما كنت في راس البر كنت جايبه لحمه الكيلو ب 300 وكام؟ ب 300. طب خلاص الشعريه. واي ودي بحط انا. جايبه اللحمه في راس البر كنت جايبه الكيلو ب 340 باين. ب 40 ولا 60 يا مازن؟ في راس البر. جايبه اللحمه في راس البر ب 360. لو رحت تاني هاخد لحمته حتى من هنا. حتى البتاع احول. بس مش راضي يطلع ريحه الشعريه. انزل بقى انزل. يلا حلوه كفايه كفايه. اقوم انا عامله ايه بقى؟ جايبه غسلت لي الرز في الحله عشان الميه مقطوعه. اعمل ايه؟ اقوم انا سايبه بقى اللحمه بتستوي كده مع نفسها مع البسله. وربما تيجي تستوي اقوم انا حاطه لها ايه؟ حاطه شويه شوربه بتاعت اللحمه. جانا انا عايزه اسالك سؤال. انت حطيتي على اللحمه دي بصلايه وبتسلقي ولا ما حطيتيش؟ احلفي. يا لهوي انت مأمناها قلت لها حطي في اللحمه. حطيت بصل. والله ما حطيت. حطيت الفلفل الاسمر والبصلايه. ناسيه ايه؟ انا قلت لها حطي بصلايه. قاعده افتكر والله نسيت. بصوا عامله ازاي هي قريبه. بقرا لك قصه سيدنا يونس. ايه؟ بقرا لك قصه سيدنا يونس. هي بتقرا له قصه سيدنا يونس عليه افضل السلام والسلام. عليه الصلاه والسلام. عايز. يا بنت انا لساني يا بنت ابوك عوضي لساني. والله العظيم عدي لساني مش عارفه بيخرف كده معرفش. بصوا لي الشعريه جميل ازاي. احط بقى الرز. بلاش تبوسني في عينيا البوسه في العيون تفرق. خدي يا جنى هاتلي شويه ميه من الكل بسرعه قوم. احط بقى شويه الملح
وايه وانتظروني فاصل ونواصل. استنى بس كفايه قوي كده. حط بقى الميه والحمد لله على قد كده. الاكله اتطرت خالص. تقول ايه؟ فين المخلل؟ بخلي هتلاقي يا جنى بخلي. هو فين؟ يلا بقى نحط الاكل كده. انا عملت الاكل اهو. اقعد يا يوسف، اقعد يا يوسف. يلا عشان ناكل. هو فين المخلل يا ماما؟ ايه؟ فين المخلل؟ مخلل باين البرطمان المخلل فين؟ كده الاكل بتاعنا خلص والله. ما باين في البلكونه. انت عايز تاكل مخلل؟ لازم مخلل. كده في البلكونه دي. تقول ايه؟ ولا خليهم انا واروح اشوف انا. خلاص هو هيجيب لك البرطمان. استنى هيجيب لك استنى البرطمان. عشان الدنيا ضلمت. يلا يا جماعه نشوف وشكم على خير. وده الاكل بتاعنا النهارده. سلام عليهم يا يوسف. قول لهم ازيكم؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانت طيب. يلا مع السلامه.